Transport اليوم فابور. الا طلعت ليا بالزرق فابور، طلعت ليا بالخضر بالفلوس فابور. اليوم كيشوف بنادم بزاف. والله يتفا تبعني رفا، صافي رفا. صباح الخير عليكم، مرحبا بكم معنا في vlog جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. انها الشمس نبقاو هنايا كما كتشوفوا الاخوان، مرمراي عامر كما كتشوفوا. واي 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 واي، مرمراي عامر. غادي نركبوا وغادي نمشيو عند واحد العائلة مغربية. خليكم معايا اخوتي ما تزبطيوش، يا ربي نلقاو شي بلاصة واخا غير بالوقوف، ما بغيناش نجلسوا غير الوقوف. ها هو جا، let's go. Memories die out too hard. But we were drowning mountains just to find the loudest tears. We set down by the fire, knowing we couldn't higher, but we didn't know that yet. So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here. اخوان وصلنا، عرفتي من اوروبا حتى لاسيا، مترو واحد قريب القابزه. بطا بطا هبط، ترى المترو عامر مع العواشر كلشي فا داكشي ديال الله. قال لكم داكشي عامر وانت راه واقف ما كتحركش. قلت انا زعما راه غادي يوصل لاسيا غتخفف القضية، حيت اوروبا عامرة بزاف الساعة والو. والله ما معاشقين بالله. باي. Keşke böyle yapmasaydım. Duygularım yarım kalmasaydı. Aslında unutmak kolaydı. Özlemediğim bir şey hiç olmasaydı. كلشي عامر. وليت باغيها شي بلاصة ما فيهاش البشر. طلعوا، عرفتي راه عامرة الدنيا يا صاحبي. تقول انت عرفتي شحال من الناس ما كاين راه. الله اكبر. تلفت. عرفتوا فين جيت الاخوان؟ جيت عند واحد المغربية كاينه هنايا كطيب داكشي ديال المسمن. تشهينا المسمن، تشهينا سلوت، تشهينا بزاف ديال الحوايج. داكشي علاش جينا هنايا باش نقدروا ناخذوا من عندنا، صيفط لينا واحد commande ونديوه l'Europe. ايوا حنا كنتسناو في السيدة، السيدة يلاه غادي تجي. ها واش دير؟ كاين واحد الجبل كيبان لهيه هنايا بحال كيبان، كنحس براسي بحال خرجت انا لتركيا، بحال راني في شي عروبيه ولا منظر زوين هنايا. هنا كاين شوية ديال ال calme، ما كاينش الضجيج. تخيل معايا صاحبي بنادم تركي وما عارفش، انا كنوريه، انا اول مرة غادي نجي لهاد البلاصة هادي. والله شي اكبر كلاه كاين هنايا. هنايا المترو كيدخل هنايا، كاين لتحت البيع والشرايه كيما شفتوا في اللقطة الكبيرة. على المترو كتدخل من هنايا وكتخرج من هنا. او فينك دابا؟ هذا سولني قبيل على المترو، قلت ليه دخل من هنا ومشى حتى ليه ورجع وهو داخل. راسو قاصح. عرفتوا المترو الاخوان من الاول حتى الاخر عرفتوا شحال؟ ترى واحد الزبدة بحال مسافر، بحال غادي من المدينة للمدينة وكثر، بحال غادي من فاس لمكناس. ونقدر نقول لك كثر. عرفتي ها مترو واحد في اوروبا، خليه الثاني وخليه. Hemen geç hatta. Alttan geç. صافي الاخوان، خدينا المسمن وخدينا السلو بالصحة والراحة، وغادي نمشيو للدار وغادي نقصيو شوية. اخباركم دابا عرفتي شحال؟ باقي ما فطرتش. 4:05، باقي ما فطرتش. سير اختي بعدي مني. تخيل معايا ساعة ونص غير ديال ال retour. ترى اسطنبول عمرت بالبشره صاحبي. بانديك هي المحطة اللي نزلنا فيها، ترى بعيدة صاحبي. عرفتي اسطنبول قداش؟ تراك تخيل معايا غير مترو واحد، غير اسطنبول بوحدها غير مدينه، 2 سوايع ديال المترو. ارمينيا ديك النهار سريتها برجليا، عرفتي؟ المترو عامر. تخيل معايا المترو فيه تسعود ال wagons، راه هو فين، عرفتي شنو هو المترو؟ راه مجبد من الراس حتى لهنايا، تسعود ال wagons الخوت، كله عامر. ارمينيا فيها جوج، الله يا ربي الله، وعامر. تخيل معايا لاصق انا مع المترو، لاصق واقف بحال دابا هنا ولاصق مع الحيط واقف، ماشي واقف عادي ولا داير يديا بحال هكا، حتى والله ما دير يديك بحال هكا، واقف مع الحيط، ما عندك فين تشد، شدها في واحد اللي حداك شد فيه، كي مرا كي راجل دايزه عواشر. الله يا ربي الله. غنسول هاد البيشكليت شحال، ne kadar bu? Ben 4500 aldım ya. 4000. 500. 500. Arka aktarıcı falan. Ha? Aynı kol falan yoktu. Ha, problem mi? Ya problemliydi. اه، مرمراي gidiyor yani، olur. مرمراي sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. قلت لي واش هانيه تطلعها في المترو؟ قال لي ماشي مشكل، هانيه، güzel، süper. Ben de bir tane ayna boz ha. Çok pahalı abi. Çok pahalı, değil mi? 4500 çok Sıfır pahalı. alsak 13.500. ها. Ben de 4500'e hasarlı aldım işte. اه، قال لك زعما تقدر تشريها وتخسر عليها، جاتو غاليه 4500 ليره. قال لك جديده كدير 7000 وهذه 4500، يعني حيت هذه فيها شي مشكل، داكشي علاش غادي يطلعها في المترو. يبان لكم واحد الجبل هنايا الاخوان، ها هو فين هو غابه دايرين الاخر ديال تركيا، قربنا نوصلوا الميريكان. اخوان، المحطه سميتها بانديك. اللي بغى النمره ديال الدريه غادي نحط لكم النمره. الناس ديال اليوتيوب النمره غتلقاوها في اول تعليق، والناس ديال الفيسبوك غادي تلقاوها الفوق حدا العنوان. ايوا اجي نمشيو. اللي بغى اي حاجه، مسمن، اي اكله مغربيه، بطبوط، سلو، كلشي عامر. قلنا زعما نلقاو شي بلاصه، والله لا لقيتيها.